مرض بهجت هو أحد الأمراض المناعية المزمنة، وفيه بيحصل خلل في جهاز المناعة يخليه يسبب التهابات في أماكن مختلفة من الجسم. المشكلة إن كتير من المرضى في البداية بيعتبروا الأعراض حاجة عادية، زي قرح الفم اللي بتظهر وتختفي، أو آلام المفاصل اللي بنفتكرها إجهاد أو تعب. لكن لما الأعراض دي تتكرر لازم ناخد بالنا، لأن مرض بهجت ممكن يظهر بأشكال مختلفة، منها قرح متكررة في الفم أو أي مناطق تانية، التهابات في العين ممكن تأثر على الرؤية لو لم يتم اكتشافها وعلاجها مبكرا، آلام وتورم في المفاصل، ومشاكل في الأوعية الدموية، وممكن أعراض جلدية تشبه بعض المشاكل الجلدية الشائعة. ومش معنى إن الأعراض بتختفي وترجع إن المشكلة انتهت. بعض الأمراض المناعية بتتميز إنها بتمر بفترات هدوء وفترات نشاط. تشخيص مرض بهجت بيعتمد على تقييم الأعراض والتاريخ المرضي والفحص الطبي، مش مجرد تحليل واحد وبس. وعشان كده المتابعة مع طبيب متخصص في الروماتيزم والمناعة مهمة جدا للوصول للتشخيص الصحيح ووضع خطة علاج مناسبة. لو بتعاني من قرح فم متكررة أو عندك أكتر من عرض من الأعراض دي مع بعض، احجز موعدك مع دكتور روماتيزم ومناعة للتقييم الصحيح، لأن التشخيص المبكر بيفرق جدا في التحكم في المرض وحماية الجسم من المضاعفات.